هانتوما كيف كتشوفوا التقرميشه ديالهم، ها كيجيو مقرمشين وكتجي الحشوه معلكه. هاهي هنا عندي دجاجه ديال 2 كيلو، غنقدروا نديرو اكثر او لا اقل. عندي هنايا 2 كيلو ديال البصله مقطع رقيق. هنا زيت مخلطه بين زيت المائده وزيت البلديه، يعني هنا عندي مزيج بيناتهم. عندي هنايا سكنجبير، هنا كثرت سكنجبير. عندي هنا معلقه كبيره سكنجبير ومعلقه ممسوحه ديال الخرقوم. هنا معلقه صغيره ديال القرفه، نص معلقه ديال البزار، يعني البزار هو اقل حاجه في هذه العطريه. عندي هنا معلقه صغيره ديال السمن والملحه، ما كثرتهاش لحقاش الدجاج مغسول بالملحه. وعندي هاد الضامه ديال الزعفران كتكون حتى هي مالحه. الملحه غادي ندير غير نص هاد الكميه، وملي ندوق في الاخير ملي احتاجيت غادي نزيد الملحه ماشي صعيب. عندي هنايا المعدنوس فقط ما فيهش القزبر والبيض، هنا 6 ديال البيضات. وهنا عندي خليط بين زيت المائده والفلفل الاحمر اولا التحميره، كنخلطهم بحال هكا وكنخلي التحميره حتى كتهبط للقاع وكتبقى ليا الزيت الفوقانيه حمراء، يعني كنخلطوهم وكنخليوهم فوق قرعه حتى كيهبط. هذه هي باش الا بغينا نطيبوهم في الفران ويجيونا بحال مقليين. هاد الخلطه هذه كتردهم مقرمشين اولا، ثانيا كتعطيهم اللون، سواء في ديال الدجاج ديال الحوت ديال اي حاجه، بريوات ولا سيجار او لا الاخر، يعني معمرات بحال هكا. فحتى كتصفى وكنستعملوها. اول حاجه غادي ندير هنايا الدجاج يطيب. هنا غادي ندير العطريه، السمان والبزار وهذا وهاد الضامه نحكها شويه هكا. العطريه درتهم نيشان فوق الدجاج، والبصله كاينه من تحت. البصله هي الاولى باش كتطلق ليا الماء. عندي هنايا المعدنوس. هذا البريوات كيجيو بطيبه القرفه، كيجيو لذاذين مالحين زوينين. هنا درت الزيت، هنا كيف شفتوا ما درتش الماء. غادي نرد الكوكوط فوق النار. علاش درت الكوكوط؟ هاد البريوات ساهلين كيطيبوا دغيا داكشي علاش دقيقه في الاخير نقدروا نوجدوهم. هنا اللي ما بغاتش ديرهم في طنجره الضغط ديرهم في طنجره عاديه. انا هنايا غادي نخليهم غير شويه يبداو يتقلاو هكا، ما غاديش نخلطهم، نخلي العطريه فوق الدجاج بنار مهيله حتى كيطلق الماء. وغادي نسد على الكوكوط تصفر. منين تصفر كنحسب ربع ساعه وكنحل عليها، يعني بلا ما بلا والو. اولا الا كنتو خايفين كديروا شويه ديال الماء، يعني كاس قد هكا ديال الماء، ما واصلش نص كاس. انا هنا ما غاديش ندير الماء. ومن بعد غادي نتلاقاو ملي غادي يطيب الدجاج. هنا ديك الدغميره من بعد ما كتوقف في الزوينه تاعها ما كنزيد ليها لا ما لا والو، حتى كتجمع هكا داك طاب غير في البصله ديالو صافي. هنا حيدت الدجاج وفرتو قطعته رقيق لحقاش هذه بريوه ضروري ما خصو يتقطع هكا يتفرتت، قطعته غير بالمقص صافي. غادي ندوز غادي نديرها فوق النار وغادي ندير ليها البيض وغادي نحرك هكا حتى كيتجمع. وغادي ندوزو للمرحله الاخرى. هنا من بعد ما كتجمع لينا مع البيض هكا كنزيد لها داك الدجاج، لحقاش هذه بريوه كلشي خصو يتخلط. كنزيد ليها الدجاج وغادي نديرو يستقطر فواحد الصفايه عاده ونتلاقاو باش نشكلوا البريوه. هنا الورقه كنقسموها على النص وكنقسموا هذا النص على 3. هنا الورقه البريوه ما نديروهاش كبيره، المهم والمرفل اللي قطعناه كنديروه في البلاستيك. كنبقاو نهزو كل شويه حتى يجينا باش ما تنشفش وتدبنا في الخدمه. ومن الاحسن تكون الورقه ديال نهارها
هنا الحشوه هنا درتها كتستقطر، ما قطراتش بزاف لحقاش خليت الدغميره حتى نشفات. من الاحسن نقطروها واخا نكونوا اننا متاكدين انها ناشفه باش ما كترتقش البريوه. وكندوزو كنشكلوهم ديما الجهه الرطبه تكون عندنا، الجهه الحرشه على برا. كتكون مدهونه بالزيت. هنا غادي نطلق 4 ب4 باش كتجيني الخدمه سهله. وكنغطي داك النص، ما كنخليوش باش يضيع، باش ما يضيعش. هكا كنهز ديك الزيت اللي قلت لكم درت فيها التحميره وكندهن غير هكا شويه، كتعطيني اللون وكتجي مقرمشه. كنركز بزاف على هاد القناط هادو كينشفوا دغيا واخا كتكون الورقه مدهونه. وكندير الحشوه معلقه في كل بريوه، ونبدا كنشكل في البريوات. نجبد هاد القنط هكا وانا كندفع بصبعي وانا كنشكل البريوه، والقنط الا شفتو خاوي كنعاود نعمرو بصبعي هكا. هنا الا كنا غادي نقليوهم في الزيت باش ما يتحلوش كنديروا هنا شويه ديال الدقيق والماء وندخلوا هذا الزائد من هنا هكا. كنا غادي نديروهم في الفران، غادي ندير لهم انا غير هكا ونعاود ندهنهم بحال هكا، ندهنها هكا ونحطها في لاطه ديال الفران فقط. هادشي اللي غادي ندير. نعاود نشكلو وحده اخرى هكا. وحنا كنعمرو بصبعنا، ما كنزيروش بزاف ولكن كنعمرو بالصبع. الصباع هما اللي كيكونوا خدامين هكا. وكنجي وكنخشيها هنايا حيتاش انا ما نقليهاش. ها هي كتشكل بكل بساطه. غنبقى انا هكا حتى كنكمل الكميه كلها وغادي نوريكم في الاخير بحالاش كتجي القرمشه ديالهم. كتجي رائعه كنخدموا كميه كثيره في وقت اللي هو مسربي، يعني كيجينا ساهل في الخدمه ما كتعذبناش. البريوات ملي طيبناهم فانا كيبقى اختياري يا اما نقليوهم في الزيت اولا نطيبوهم في الفران. انا هنا طيبتهم في الفران فراه كتبقى تقرمشه غير نحافظوا غير على دوك النصائح، ندهنوهم بالزيت وتكون الفران يكون سخون. هانتوما كيف كتشوفوا التقرمشه ديالهم ها كيجوا مقرمشين وكتجي الحشوه معلكه. هاهي كتجي رائعه صراحه، من اطيب العمارات. كتبقى هي بلديه يعني فيها ديك النكهه البلديه ديال البسطيله بلا لوز بلا حلاوه. فكان هذا هو الاقتراح ديالنا ديال اليوم. نتلاقاو في فيديو جديد وبصحه وراحه.